عليكم حبايبي. اليوم طبعا راح نسوي خبيزة. هاي طبعا انا غسلتها فد 5 مرات، خاف بيها يعني فد رمل. شوفوا شقد حلوة تخبل، باعوا هاي هم اثرمها كلش طيبة تصير. وبعدين راح افور لها المي، طبعا هسه دا اثرمها ناعمة، باعوا ناعمة وغسلتها. وارجع لكم. وهاي رجعت لكم فار المي، طبعا ذبيت قسم وهسه راح اذب القسم الثاني. هاي خبيزه مال اجدادنا تخبل. اني اكو بعضهم يعني يحمسون شوية بصل ويخلون الخبيزه، اني لا اسوي شوية يعني خاشوقه معلقه العفو معجون ونوم بصره واخليها. حبايبي فديتشن وارجع لكم.